الله أكبر. درعا مدينة الحرير 3/1/2013. هذه إحدى دبابات نظام الأسد في بصر الحرير. هذه دباباتك يا أسد تحت أقدامنا، تحت أقدامنا دباباتك. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. هذه دبابات، الاستيلاء على دبابة في درعا مدينة بصر الحرير. درعا مدينة بصر الحرير. درعا مدينة بصر الحرير. هذه دباباتك يا أسد. الله أكبر، الله أكبر. تم تفجيرها من قبل الجيش الحر، عناصر الجيش الحر. الله أكبر ولله الحمد. الله إحدى دبابات، هذه ذخائر دبابة يا أسد تحت أقدام يوسف. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. والأرض بتشهد خطوينا، ما هنا لما ذلينا نجد عيونك يا سوريا. إلهي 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 سوريا. إلهي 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 سوريا. سمعنا وحكيوا عن أمجادك، تاريخك مجدول بعز سوريين، ونحن أولادك من شام ودرعا وداريا. سمعنا وحكيوا عن أمجادك، تاريخك مجدول بعز سوريين، ونحن أولادك من شام ودرعا وداريا. إلهي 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 سوريا. إلهي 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 سوريا. من مجرى دمعات أطفالك رح نرسم لوحات النصر، بالمشتد الليل الحالك رح تشرق شمس الحرية.